السلام عليكم الحباب ديالي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ما نقصكم حتى خير. اليوم انا فرحانه بزاف، واخا كنت عيانه شويه الحمد لله. راني وليت لاباس شويه، دابا غنمشي عند الوالده ان شاء الله، وانتم معايا ان شاء الله تمشي عند الوالده. وانا فرحانه حيت الوالده كاينه في البلاد، ونتمنى لي عندهم ميمته الله يخليها لي. وانا كنتوحش الوالده بزاف بزاف، وفرحانه حيت غادا عندها. واليوم ان شاء الله تشاركوا معايا النهار تاع المشيه ديالي عند الوالده، وغادي ندير معاكم العشاء ان شاء الله. الا قدرت نصور مع ما كاين معايا حتى حد، كاين انا بوحدي في الدار. ولا قدرت نصور معاكم ان شاء الله غنصور معاكم شي حاجه، ما قدرتش ما تلومونيش حيت عيانه شويه ما تشوفوا بس. ايوا ان شاء الله ونجمع الحويجات تاع وليداتي وانتم معايا. سمحوا لي حباب ديالي، تحبني كنت كنسجل ساعه الكاميرا التليفون كان طافي. ودابا غندير معكم ان شاء الله جوج كيكات. هذه راه خلطتها، درت فيها حامضه، حكيت القشور د الحامض، ودرت فيها 4 البيضات، 3 الخمارات، كاس سنيده، وكاس الزيت، وكاس الماء. صافي درتها غير بالماء والحامض. وهاد الثانيه هذه انا درت المقادير هنايا، درت فيها 4 البيضات وكاس سنيده وكاس زيت وعاشق ديال النسكافي، ودرت فيها الشوكولاط كحل، ودرت فيها الماء. حتى هي درتها غير بالماء، بجوج بيهم درتهم غير بالماء. هذه نسمتها بالحامض وهذه نسمتها بنسكافي، وانتم معايا ان شاء الله. انا كنطحنها دائما في هاد الاشوار، كتسهل عليا. صافي على هذا الشكل هذا صافي، وغادي نخويها في المول ديالنا. وكنتمنى منكم الاحباب ديالي تابعوني الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف بزاف، وما تنسونيش من البارطاج. الكيكات ديالنا هذه كي قلت لكم نسمتها بالحامض، وهذه نسمتها بنسكافي، درت فيها الشوكولاط كحل، وانتم معايا ان شاء الله. الفران ونقصنا عليهم البوطه، وعلى ما يطيبوا لينا درتهم غير في الفران ديال الغاز. نتوما لا عندكم ديال الضو ديروا فيه، انا عندي ديال الضو ولكن ما كنستخدموش بزاف، كندير غير هذا د الغاز. وانتم الحباب ديالنا، هذه الكيكه ديالنا اللي صايبت معاكم، هذه اللي صايبنا بالقهوه بالنسمه القهوه ودرنا فيها الكاكاو، وهذه اللي درنا بالحامض، درناها بالحامض والماء. ايوا هادو هما الكيكات ديالنا ان شاء الله يا ربي. ودابا انا كندير في العشاء، ولكن سمحوا لي احبابي مع الروينه، وما نقولش لكم مرونه بزاف بزاف. ما صورتش ما صورتش معكم العشاء ديالي. انا قلتها لكم قبيله، قلت لكم غندير العشاء ولكن ما صورتش معكم لي ديتاي ديالو. دابا هنايا انا نصبت المرقه، درت غندير بطاطا والزيتون وخيزو. هنايا قطعت تقريبا 2 دجاجات ودرتهم شح الشرب، راكم نتوما عارفين العطريه كدار فيهم كامله. ودرت سميتو، ودرت لهم المرقه، وغادي نرمي نطلع الله البطاطا والزيتون. وهانتوما معانا. ايوا هنايا عندي البقوله حتى هي غندير لها العطريه ونشحرها ان شاء الله. وانتم معنا ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف بزاف، راه ما نقولش لكم عندي روينه بزاف. دائما ملي كنبغي نسافر لشي بلاصه كتكون عندي روينه بزاف. هانتوما الحباب ديالي كي قلت لكم راه مرونه بزاف. راني كنبغي كنغسل في الدجاج، شفتوا بقى كنغسل في الدجاج، وعندي روينه بزاف بزاف. وسمحوا لي بزاف، نتمنى انكم تعذروني. هانتوما شوفوا الروينه، شتي فيها الروينه بزاف. هنا الحباب ديالي رميت البطاطا والزيتون، ورميت خيزو، ودرت شويه القزبر ومعدنوس من الفوق، ودرت الحامض. وانتم بقى نزيد شويه الحاره، نزيد شي فلفله حاره، وانتم معايا ان شاء الله. ايوا انتم معايا الحباب ديالي حتى نجمع حويجاتي ان شاء الله. هاد الصاك طبيعه الحال غندير فيه الدواء، راكم عارفين كنت مريضه وداك الشيء ندير فيه الدواء. وهذا ان شاء الله غندير فيه حويجاتي انا وولدي. باش بغا يمشي معايا غير ولد واحد غيبقى مع باه ونس باه، والبنت الاخرى كدير حويجه بوحدها. هذا حوايج ولدي الصغير، راكم عارفين دابا مع البرد بنادم كيلبس بزاف.
كنمشي للدار انا الاولى، ودابا غاديه انا الاخرى حيت كنت مريضه. هذاك الشيء علاش. ايوا الحمد لله كاع اللي جابها الله مرحبا به. داس عليه واحد المرضى خايبه، ولكن الحمد لله. بطبيعه الحال هنا نديرو سليبات ونديرو الطقاشر. ايوا هاد الكاب نديه لبنتي نديرو عليها. باقا نجيب حوايج بنتي، واش غديرهم معايا ولا ديرهم في صاك وحده مازال ما عرفتش. وصافي هذا الصاك ديالي ان شاء الله. هذه الجلابه غادي نلبسها سخونه. ايوا هنايا هذا درت فيه الدواء بطبيعه الحال. والتقاشر ضروري كنقاوم التقاشر مع البرد. الحوايج تاع البرد ضروري. هذه فايطه. ايوا هذا الدوايات ديالي بطبيعه الحال مضادر ديالي. ودرت قريعه الماء باش نشرب الدواء في الطريق الا كنا غاديين. مع كنمشيو حنا بالليل ضروري حيت الدار عندي كيكون خدام ما كيساليش باش يدينا. داكشي علاش حنا كنمشيو بالليل. ونتمنى ان شاء الله تمشيو معايا، ونتمنى ان شاء الله ما تنسونيش ما تنسونيش من لي لايك الحباب ديالي. وما نقولش لكم راني مريضه ضربني البرد. الحمد لله راه دابا جايه شي شهر وانا مريضه. هذاكشي علاش ما مشيتش للدار بكري، وهذاكشي علاش غادا انا الاخر. كاينين كلشي خواتاتي كاينين كلشي خوتي كاينين، انا الوحيده اللي انا الوحيده اللي تعطلت هاد المره. دائما كنت كنمشي بكري، غير دابا الحمد لله ما كتشوفوا باس. الحمد لله ملي كيتفكرنا الله الحمد لله. ما بغيناش غير الصحه، بغينا المرض وبغينا الصحه اللي عطاها لنا الله مرحبا بيا. هذاك الشيء علاش. ونتمنى ان شاء الله يكون خير. وغير بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. هذا واخا انا مريضه كي قلت لكم، واخا انا مريضه. ونتمنى الخير للجميع، ونتمنى لكم يا ربي اللي نويتوها يا ربي تحققها لكم. هادشي ما كان. وشكرا لكم بزاف بزاف. وراكم شفتوا معايا صورت معكم. كنت كنسحب راسي كنصور. كنت كنصيف في الكيكه مع عاد وحدي نسيت. ما دايره شاعله التليفون ولكن ما كنصورش. كيسحب لي كنت كنصور ساعه ما كنتش كنصور. يسمحوا لي الحباب ديالي، غيسمحوا لي بزاف بزاف. راه ملي كنبدا نهضر كتشدني شحال خايبه. وسميتو دابا كنت كنسحب لي كنصور ساعه لقيت ملي جيت نشوف لقيت راسي ما كنصورش. وبقى فيا الحال بزاف بزاف. وشوف كي شفتوا معايا راه درت جوج كيكات، وحده بالحامض وحده بالقهوه والكاكاو. ودرت مريقه بالدجاج وبطاطا وخيزو الزيتون. ودرت شويه البقوله ومصايبه شويه الكعك غنوريه لكم ان شاء الله. وهذا الشيء ما قدرني الله عليه. وانتم معايا ان شاء الله حتى نمشيو عند الوالده. وبطبيعه الحال خويا فرحان بينا بزاف بزاف. وراه عيطوا لي قبيله قالوا لي كنتسناوك باش بغا يذبح لينا خويا. قلت لهم غير توكلوا على الله بحال كاينه انا بحال ما كاينه ملي كاينين نتوما راه مجموعين بحال بحال. قلت لهم صافي غير توكلوا على الله وذبحوا. وراه صيفطوا لي فيديو. صيفطوا لي فيديو فاش كان خويا كيذبح ان شاء الله نحطو لكم في القناه. وشكرا لكم بزاف بزاف. وما نقولش لكم حنا فرحانين بزاف بزاف حيت ماما رجعت للدار. ولكن غير هاد السيمانه د العطله صافي وغتمشي ان شاء الله. راه دابا جات نهار الخميس وان شاء الله الخميس عاوتاني ولا الجمعه تمشي. حيت هاد العطله ما فيهاش بزاف. ومع خواتاتي كلهم ولادهم قاريين. واللي اللي قاري الدراري بحالي على طبيعه الحال ما غاديش تجلس. غير سمحوا لي بزاف بزاف. انا بغيت نصور معكم هذا الفيديو ولكن انا مريضه كي قلت لكم. سمحوا لي بزاف بزاف. وكنتمنى يا ربي ما تنسونيش من لي لايك. راه انا خوتكم انا راه حبيبتكم. نتمنى يا ربي ما تنسونيش من لي لايك. ونتمنى يا ربي تدعموني في هذه القناه ديالي وتعاونوني حتى انا بغيت نعاون بها غير راسي ووليداتي. وشكرا لكم بزاف بزاف. وانتم معنا ان شاء الله تنكمل الحوايج وتنجمع كلشي وانتم معنا ان شاء الله تتمشيو. انتم كي كتشوفوا الحباب ديالي دابا انايا كنت واخا خديت الدواء كي قلت لكم ديال الطبيب راه ما دار لي والو الحمد لله. راه ما دار لي والو. راه شهر وانايا الكحه فيا ما كتطلقنيش. بحال دابا انا هضرت معكم شويه دابا شداتني
شدتني سخفتني. ودابا ان شاء الله انا درت هاد الوصفه ديال الثومه وشريحه الكحله وزيت العود. شديت شريحه الكحله فزقتها في الماء وغسلتها مزيان درتها في الماء وفزقتها مزيان وفتحتها من الوسط ودرت وسط منها ثومه ودستفتهم هكا في الكسكاس وفورتهم. ومن بعد درتهم سميتو مني فارو مزيان حتى طابت ديك الفلفله ديك الثومه حسيت بها طابت هي والشريح. ودرتهم في الهاشوار وطحنتهم مع زيت العود ودرتهم. راه هما اللي وليت عليهم شويه الحمد لله. ونتمنى انكم ديروهم كتجي زوينه الدراري الصغار اللي كيضربهم البرد. ونتمنى انكم ديروها لوليداتكم يعني وصفه زوينه وديال البرد الحمد لله على كل حال. وهذه هي الاخرى هي اللي دابا دايراها حاليا كنداوي. هما الحباب ديالي راه قلت لكم غادي نوريكم الكعك. هو هذا الكعك ديالي وراه جا رطب وهشيش غزال ما شاء الله. وان شاء الله شي مره نديرو معاكم. راه كي قلت لكم راه كنت مريضه والحمد لله دابا باقا مريضه ولكن الحمد لله نطلب الله يشوف فيا ويشوف في المسلمين جميعا يا ربي. هانتوما الحباب ديالي هادو الكيكات ديالنا كي قلت لكم قبيله. دي شويه شيشه رقيقه. هذه البقوله ديالنا. هذه اللبن كان عندي في الفريغو كيعجبهم اللبن. وهذا الخبز طبيعه الحال دايرها بالشعير. ايوا هذه المريقه ديالنا راه طابت. ما بغيتش نطفي عليها باش عرفتي. والبطاطا ملي كنطفيو عليها راه كتقساح داكشي ما بغيتش نطفي عليها. ما باش نطفي عليها حيت عارفين البطاطا كتقساح كي قلت لكم هادشي علاش. ايوا نتمناو ان شاء الله الخير للجميع. هاني تكيت لكم الطاوه باش تشوفوا المريقه. واخا كاينه مريقه خليت فيها شويه المرقه وراه باقا شاعله البوطه غير باش ما تبقى غير باش ما تقسحش لي البطاطا. ايوا نتوما معايا ان شاء الله. احنا جمعنا الحباب ديالي هذاك الصاك فيه حويجاتي انا وولدي كي قلت لكم. وهذاك فيه الكعك وهذوك الماينطات نديهم معايا ان شاء الله على ود الدراري وداك الشيء. ايوا هذا الصويك ديالي جمع فيه داك الاغراض ديالي الصغيرين. ايوا كنهدي لكم الحباب ديالي هاد الوريدات هادو غزالين كنهديهم لكم وشكرا لكم بزاف بزاف. ودابا كنتسناو غير مول الدار باش نمشيو ان شاء الله. وهانتوما ولدي راه حط الحويجات في الدروج وجالس كيتسنى في بابا حتى يجي. وحنا كاملين كنتسناو فيه ودعوا معنا ان شاء الله طريق سلامه يا ربي. ايوا الحباب ديالي هذا هو الفيديو ديالي معكم اليوم وانتم باقين معنا ان شاء الله تنمشيو ان شاء الله. جيبكم سقاطر مرحبا بكم. سلام سلام على رسول الله إلى سيدنا محمد الله معاه.